للمقاولات. اشتركنا ب Kuwait Construction Week وكثير مبسوطين. اولا لعدة اسباب، اولا تعرفنا على ناس كثير، الناس تعرفوا علينا، وكنا مبسوطين بهالمجموعه الكبيرة صراحة اللي زارونا، ونتمنى ان شاء الله نرجع نشترك السنة الجاية، وان شاء الله من نجاح لنجاح.